بين ملعب عاش الإهمال لفترة من الزمن واستغل في جنباته كسوق أسبوعي لبيع الماشية، وملعب يعود للواجهة وسط كل الظروف المحيطة، ملعب يراه البعض على أنه لا يرقى للمستوى المطلوب، ويراهن عليه آخرون على أنه سيصبح في المستقبل القريب تحفة معمارية من تحف مونديال 2030. فماذا ينتظر هذا الملعب في الأيام القادمة؟ وما أبرز التحديات التقنية والهندسية التي ستطرأ عليه هو ومحيطه؟ ولماذا لا يرقى هذا التصميم الذي وضع له لحجم هذا الملعب ومكانته؟ وما حقيقة إمكانية إدخال أو تغيير تصميم الملعب مستقبلاً؟ سنفصل اليوم في العديد من التفاصيل التقنية والهندسية، وسنظهر لكم حجم العمل الجبار الذي ينتظر الشركة المنفذة لمشروع التطوير. بعد نهاية المرحلة الأولى من عملية تطوير ملعب أدرار، ينتظر الكل انطلاق المرحلة الثانية التي تعتبر الأهم، والتي تشمل عدة تعديلات وإضافات لأول مرة في الشهور القادمة، وغالباً بعد نهاية المونديال القادم، إذ ستتوجه الأنظار نحو ملاعب المغرب وإسبانيا التي ستخضع لعملية التطوير. انطلاقة أشغال ملعب أدرار ستبدأ بعملية إزالة الطبقة السطحية للمستطيل العشبي ومضمار ألعاب القوى، ثم حفر ما بين 5 إلى 8 أمتار من أرضية الملعب لبناء المدرج السفلي الجديد، والذي سيصل لحدود أرضية الملعب. العملية التي لن تكون سهلة أبداً، فهي تحتاج تركيزاً ودقة هندسية، حيث إن التعمق في الأرض بعمق قد يصل إلى 8 أمتار، وهو ما يعادل طول منزل بطابقين أو أكثر، مع الاقتراب من أساسات الملعب الرئيسية وبناء أساسات المدرج الجديد قد يشكل خطراً جزئياً، وهي نفس العملية التي أنجزت داخل ملعب طنجة الكبير، والتي عادة ما تأخذ فترة طويلة ما بين 10 إلى 15 شهراً حسب التعقيدات والإضافات الممكنة. سيتم كذلك الشروع في عملية هدم وإزالة أعمدة الإنارة الإسمنتية. ستشمل العملية التالية إعادة بناء المنصة الرئيسية، حيث سيتم هدم وإعادة تصميم هذه المنصة بالكامل لتوسيع مناطق الجلوس الخاصة بكبار الشخصيات، وستشمل هذه الجهة مناطق VVIP و VIP أوسع وصالات ضيافة بانورامية. أما في الجهة الأخرى في المدرج المقابل، أي مدرجات الجهة الشرقية، فستخضع هذه المنطقة لعملية تطوير شاملة لدمج 120,001 مقعد في الأجنحة الخاصة سكاي بوكسز، وأكثر من 4166 مقعداً تجارياً للضيافة. أما فيما يخص باقي المرافق، فستخضع لعملية تجديد وتوسيع وإعادة تصميم بعضها. من أهم مراحل المشروع عملية تركيب وتثبيت السقف، حيث ستشمل تركيب سقف شامل بزاوية 360 درجة، يعتمد في الأساس على شبكة من الهياكل المعدنية الدقيقة التي ستغطي كافة المدرجات بنسبة 100%. وتميل هذه العملية هندسياً إلى نظام الكوابل المشدودة أو العوارض الفولاذية الناتئة، لضمان عدم وجود أعمدة داخل المدرجات تعيق الرؤية. سيتم إنشاء ممر علوي فوق السطح، والذي سيعمل كفضاء حيوي للمشجعين، ليكون مساحة اجتماعية نشطة خارج أوقات المباريات، ويسمح للجمهور برؤية الملعب من أعلى نقاطه. أما فيما يخص محيط الملعب، فإن هذا الأخير يخضع بدوره لعملية تطوير، والهدف تحويله إلى قرية رياضية وترفيهية تضم مسبحاً أولمبياً وقاعة مغطاة ومساحات خضراء وأحواضاً مائية طبيعية وملاعب لمختلف الرياضات. وقد بدأت عملية تطوير محيط ملعب أدرار قبل كأس إفريقيا، وهي مستمرة دون توقف، لكن الأهم هو التشجير في محيط الملعب نظراً لطبيعته شبه القاحلة. يتم في محيط الملعب غرس مئات الأشجار التي ستجعل من محيط الملعب جنة خضراء. فيما يخص التصميم الخارجي، فقد واجهت الرؤية الأولية انتقادات كبيرة لكونها لم تقدم قفزة هندسية مبهرة أو لمسة مغربية واضحة، حيث اقتصر التغليف على الجزء العلوي المرتبط بالسقف وكأنه غطاء فوق هيكل الملعب دون إضافة حقيقية، بينما بقيت الواجهة الخارجية المتدرجة كما هي لتتماشى مع طبيعة المحيط.
لكن التطلعات المستقبلية تفرض إعادة التفكير في التصميم، خاصة وأن التصاميم الأولية للملاعب لا تعكس دائما الشكل النهائي، إذ تكون مجرد رؤية عامة قد تنفذ كما هي أو تخضع لتعديلات وتغييرات. وهذا يعني أنه في حال إعادة النظر في التصميم الخارجي قد نشهد إضافة تغييرات وتصميم مختلف يجعل الملعب أكثر تنافسية ضمن الملاعب العصرية التي ستظهر في المونديال. كل ما رأيناه اليوم يبين ولو بشكل بسيط حجم الأشغال التي ستنجز لتحويل ملعب أدرار إلى أيقونة عصرية تواكب الطموحات. وإلى هنا لا تنسى دعمنا بالإعجاب والاشتراك وترك تعليقك حول المشاريع التي تريد منا توثيقها.